بيك هبلت؟ سقلة راني فهمت كل شيء. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم. اليوم عبر قناة الهداف راه معكم النجم الجديد في التلفزيون الجزائري رجلاوي. انا كيما انتم نعرفوا غير باسم رجلاوي، ودوكا برك عرفت بلي هو اسمه عليلو. دوك هو يقول لنا الاسم الكامل تاعو ويعرفنا بنفسه. نشكركم من قناة الهداف. بعد السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم وصحة عيدكم مسبقا. اسمي الحقيقي علي شرف من ولاية تيسمسيلت وساكن في وهران، والحمد لله متشرفين مع خونا هنايا. الله يحفظك. وش نقول لكم، رجلاوي رجلاوي toujours رجلاوي. شحال في عمره رجلاوي يا خويا؟ مزوج ماشي مزوج؟ اسمع، كاين بزاف حمامات دوكا يستناو فيك يا صاحبي، لازم تقول لهم، déclarer لهم دوك، مزوج ولا ماشي مزوج؟ حمامات راهم هاك راهم هاك. بعد ما نقول منين نبدا يا خويا، منين نبدا؟ لا عندي حمامه واحدة بزاف عليا، parce que راه تشوف فيا ثاني زعما تزعف فيا. هكذا. يا حمامة ما تاع الصح. احلى. يرحم بابك، شوف عاود لي تالتي، ها عاود. يا ما احلى هذه السقله. لا لا، عاود لي تاع السقله. السقله من عند حمامه براقه، يا سقله من عند حمام براقه. يا صاحبي بارك بارك، والزمن طويل ولا ولا رجلاوي قاسي. قصير. يا صاحبي يا صاحبي، صح رجلاوي، يقول لي واحد ما كان يعرفك من قبل، بعد دوكا وليت بالك انت هو الشخصية المعروفة كاع في الجزائر في رمضان هذا. يحكي لي كيفاش حتى رجلاوي ادى الدور تاعو هذايا في عاشور العشر، واحكي لي ثاني على الفرق بين رجلاوي قبل عاشور العشر ومور ما ظهر في عاشور العشر. قول لي كيفاش راك الشهرة هذه دوك اللي ولات عندك في الجزائر كاع، كيفاش راك تجيريها؟ الاولى انا ما كنتش رجلاوي، ال rôle تاعي كان dragon. كنت راح نخدم انا غير سيمانه معاهم في تونس ونعاود. تخدم غير dragon هذاك برك؟ ما با سيمانه سيمانه وعاد نولي الجزائر. هي طاحوا في الموك تاع رجلاوي، ما بقاوش رجلاوي. صرا له problème، كان جاي في المطار مش عارف. ما كان كاين acteur واحد اخر هو يتورني رجلاوي. رجلاوي. تاع الخطرة الاولى كاع رجلاوي. normalement هذاك الله اعلم. هي mais كي طاحوا في الموك، مش عارف، نكثر خير سهيلة معلم. هكذا سهيل. كشفتني وقالت proposات الاستاذ جعفر قاسم تاني، نشكره بزاف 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 بزاف، ما عندي ما نقول فيهم. قالت له بلي واش رايك نديرو dragon ورجلاوي؟ قال لها يا خارني راه هارب لي راه هارب لي. قال له واه نديرو له casting. داروا لي casting تاع رجلاوي. كنت مع الحشيه وانا كنت مخلوع، ما كنتش مامن باللي انا راح غادي نولي رجلاوي، parce que نقعد معاهم 3 mois ونبان كاع في الحلقات. ما امنتش، ما نكذبش عليك. ما عليناش، دخلت في ال rôle تاع رجلاوي، c'est bon، فرح لي جعفر قال لك c'est bon c'est bon كمليح منا، خدمت رجلاوي، بصح ما كنتش متوقع باللي صرا لي. توقعت النجاح هذايا؟ ما كنتش متوقع. احكي لي دوكا كيفاش راهم الناس برا كي تخرج، كيفاش est-ce que يعيطوا لك في التليفون؟ والله العظيم ربي يعيطوا لي بزاف بزاف في التليفون، وما نحكوش هذاك الفيسبوك، مانيش نشوف ليه بزاف. حمامات راهم هكذا يا خويا. وبرا ما كنتش نخرج، ولا خرجت لك يخرجوا معايا 6 ولا 7 برا. ما نحكي لكش يا برا، ما نحكي لكش خويا، والله العظيم لا كارثة برا. صح الحمد لله الناس تبغيك كاع يبغوك. الجمهور كاع يحبني بزاف، وانا ثاني والله الا نموت على الجمهور تاعي والشعب الجزائري من الاضرار حتى الريليزان. ما شاء الله. كاع نموت عليهم، وكاع راهم يعيطوا لي وكاع راهم يستنوني باش نجي لهم. ما شاء الله. بصح انا واش قالوا لي؟ قالوا لي انا عندي مصادر تاعي، قالوا لي باللي الفليشه الاخرى هذه كاع قالوا لي راح normalement واحد قيس رجلاوي، قالوا لي حبوا يليكيديوه باش ما يكونش في الجزء الثالث. هذيك الغيرة باك باش ما نديش حمامه، حمامه هدايا هكذا. انا ما غاديش فيش. صح في المسلسل ديتها خلاص. c'est bon راني ديتها الحمامة، راكم كاع معروضين ان شاء الله. صح. إن شاء الله. رجلاوي دوكا حنا الهداف على بالك ما لازم ندخلوا لك شوية في ال sport. قلنا رجلاوي واش يسيبورتي، est-ce que يحب football ما يحبش football، est-ce que يحب الريال ولا البارسا؟ هنا في الجزائر شكون يحب؟ تأمني ولا ما تأمنيش؟ والله غير نأمنك، bien sûr. sport ما ما عندك حتى علاقة. والله ما عندي علاقة، عارف علاه؟ علاش؟ parce que interdit باش نلعب البالو، عليها ما عنديش علاقة في البالو. ما تتبعش كاع بالون؟ والو والو jamais. ما des fois عليش. خطرات من ذاك تبع الجزائر كي تلعب نحب نسيبورتي ونزهى وكاع نفرح كي تربح، ما على باليش. تلعب اولمبيه. ولا باش نغسل لك رجليك. يا اخي كاين رجلاوي عند حمانوس. مولاي غير هذه ما قدر لهاش. غرت. هيا خلاص دوك نشوف اذا كاينه بلاصة ندوك معنا. يعطيك الصحة مولاي. يا خويا ربي يحفظك، واذا مازال كاش عفسه باش ما نطولوش عليك. رجلاوي على جالكم والله رقبضناه مع الفطور، راهي الناس تفطر راهي في دارها وهو مسكين راهو معانا هنا. بزاف بزاف على جالكم يا الشعب الجزائري. صاحبي انا انت الفليشه شكون راح تقيس؟ فليشه تامنوني بلي انا والله ما على باليش فليشه لمن. وكتقيس كتا رجلاوي وكتقيس. خاطر des fois راني نشك في روحي انا. يقربعوا لك تالي ما تورني، بصح على بالك كون زعما الفليشه تقيسك نتايا. يديروا مظاهرات الجزائريين. باينه. حق الله غير يديروا مظاهرات. في الشلاكه تاعي على بالي باللي الشعب كاع ينوض ويقول لك رجلاوي. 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 لازم يولي. هكا راهم مهبلين، هكا راهم يقولوا باللي فليش عليه، يقولوا بعيد الشر. وعندك ماشي عندك عليه. مشاريع دوكا في الفن à part عاشور العاشر؟ دوك الناس عرفاتك خلاص، قدمت نفسك كموهبه تمثيلية جديدة في الجزائر. est-ce que عندك مشاريع واحدة اخرى دوكا في الجزائر هنا ان شاء الله في المستقبل القريب؟ كاين، من رمضان ان شاء الله راه كاين، الحمد لله. راه بدينا، انا عندي خدمة من رمضان عندي، وخدمت ثاني تاع la famille تاعي. ثاني نشكرهم بزاف بزاف تاع la famille ثاني، ما نساوهمش. ثاني خدمت معاهم نهارات. Ça va، راني bien، الحمد لله يا ربي. وعندك ان شاء الله امل باش تزيد tourner ان شاء الله في عاشور العاشر؟ عندي الامل ان شاء الله. بإذن الله، عندي ان شاء الله بالامل ان شاء الله، ماذا بينا كاع نفرحوا الجزائريين كاع ان شاء الله بربي. رجلاوي toujours رجلاوي، يحبكم بزاف بزاف. وهبالك ودنا والحمامه. بالكم. السقله، اقول السقله. واللي ما عندوش حمامه تضرب بسقله كي والو. ماشي راجل، قول له اللي ما عندوش حمامه. لا تقولوش هكا، هو ذاني قتلوني ذاني يا ولد عمي، لا لا. يبغوك تا واش. نموت عليها والله يحبوني بزاف، والله غير راني فرحان فرحان من قلبي، parce que هذه كنت متمنيها عندها 15 سنة وانا comédien. شحال قلت لي في عمرك رجاوي؟ الله يبارك، الله يبارك. وعندي 15 في ال comique. ما شاء الله. حتى هذا كيفاش ما فاقوا لك؟ العام اللي فات سبعة في الدار سيتكم في A3. خدمت الحلقات mais شوية ما ماشي كيف بالك الوزن تاع العمل الدرامي، عاشور العاشر c'est حاجة كبيره، الناس قاعد تشوفها. 10 10 والله grave grave. même جمال واسمه جعفر قاسم، نحيوه بهذه المناسبه، انا صديقي ونحبه بزاف، مخرج رائع واحسن مخرج في الجزائر الفترة الحاليه. اسمع، عنده فضل عليك كما نقولوا، هو اللي بينك، ما ننكروش انه العمل تاعو كبير، بينك مليح. لا لا، استاذ جعفر قاسم ما عندي ما نقول فيه، وما نقدرش نرد له خير اللي داروا فيا، parce que علمني وحل عينيا ووقف معايا، parce que ما حقرنيش، كي نقولوا حنا اكتشفني mais ما سمحش فيا. Bien sûr. والله ما سمح فيا. Bien sûr. وقالها لي في تونس، قال لي انت غادي راك دير حاله. Mais ما ديتهاش فيه شوية ما درت ماشي غير حاله، على بالك باللي انت اللي تشهرت كاع في المسلسل هذاك هذا العام. وديني يقول لك مانيش نخرج من الدار. هكذا خلاص وليت شخصية يا صاحبي. يا خويا، اخر كلمه، قول لهم صحة عيدكم. صحة فطوركم وصحة رمضانكم وصحة عيدكم مسبقا، كل عيد صغير كل عيد كبير، ونحبكم بزاف بزاف، ومازال راه كاين جديد ان شاء الله مع رجلاوي ان شاء الله. وتحية تاعي لولاية دائرة برج بن عامه، ولاية تيسمسيلت، parce que الاصل تاعي فما. نشكرهم كاع اصحابي فما كاع la famille تاعي، شرف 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 سيدي احمد كاع، ونشكر تاني la famille اللي عنده في Alger، la famille دوي. صح، قبل ما ننسى، على ذكر العائله، قول لي العائلة تاعك كيفاش استقبلت الشهرة تاعك هذه الكبيره؟ قول لي كيما الوالده، الوالد، الخاوه اذا كاينين. عائلة تاعي راهم يسمحوا في الماكله، قالوا غير رجلاوي تيبدا. هكذا، وفي حومتك راهم يجوا يحوسوا عليك. في القهاوي، في ال restaurant، في الديار، قالوا غير رجلاوي وتيفوت، قالوا لي كي ما يفوتش رجلاوي. كي ديت حمامه مع الاخر كاع، كي قالت لك ايه، قول لي كيفاش داروا في وين تسكن، داركم؟ قالوا لي بداو يعيطوا لي العرس وين. الزغاريت. الزغاريت والعرس وين. خويا العزيز عليلو، يعطيك الصحة وربي يحفظك. ان شاء الله، وش نقول لكم خويا؟ الخطرة الجاية تزورنا في الهداف ان شاء الله. ان شاء الله جي مرحبا بك، والله نجي لكم ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. ربي يحفظك خويا عليلو، شكرا جزيلا. الله يسلمك، نشكرك على هذا الامتياز. هذا راي je pense راي الجمهور اللي شاف وعجب اكثر متابعه. نحمد ربي لان برنامج عاشور العاشر اخذت نسبه مشاهده كبيره، هذا يدل على العمل كان متعب وكان يعني sérieux، خديناه بكل كش يقولوا بكل جدية، وفي الكتابه، في التحضير، في التصوير، في المونتاج. واليوم راني فرحان كي الناس تحب عاشور العاشر. جعفر قاسم، sincèrement ما كنتوش خايفين ما ينجحش هذا العام، surtout كي ما حضرش العام اللي فات، وصعيب باش كي تنجح تعاود تزيد تنجح اكثر، صعيب اكثر. السؤال تاعك مليح، parce que هذا le sentiment كان عندي من زمان، كل ما ندير ناس ملاح cité ولا جمعين نخاف الطبعة اللي تجي ما تكونش خير من الاولى، لان رهان صعيب، c'est un défi difficile. خفت الناس تقارن بين الاول والثاني. Je pense على هذا الاساس اللي ما احنا ما حطيناش في 2016، عطينا الوقت parce que الوقت هو الصح، عطينا روحنا الوقت باش نحضروا، باش نكتبوا، باش نخرجوا بسيناريوهات اكثر. اعلى مستوى بالنسبة للفكاهه، بالنسبة للرسائل الاجتماعية والسياسيه، بالنسبة للدراما اللي حطيناها هذا العام جديده. كنا خايفين، راها جديد، c'est un nouveau défi ان نخلصوا بدراما. كنا خايفين الناس تقول واش قلبوها لنا، وشفنا باللي كان فيه تفاعل كبير. هذا يدل على السيناريو كان صحيح ويدل على الفريق كان يعني الحمد لله خدمنا خدمة اللي خلات الناس y a un impact، c'est-à-dire y a un retour positif. La pression صح، ما يدل، هذا ما يمنعش انه نضحك، بالعكس كي نضحك انا نحس باللي راح يجوز ال message. لا، ماهيش، c'est pas une science exacte كي نضحك انا، لكن كي تشوف كي المخرج يشوف باللي la situation elle est comique، يعني عنده un espoir باللي يفوت، ça va être comique. لكن باش نضحك روحي ونقول حتضحك، non، on n'a pas le droit، je pense السينما on n'a pas le droit de tricher، bien sûr. هذا هو الهدف تاع الفن. كذلك الفن ماهوش ما ديرش الضحك باش الضحك، بالعكس رسائل تاع مثلا تاع l'épisode تاع les Jeux olympiques تاع مخلوفي اللي نحييه، اللي هو فرحنا والاخر، و malheureusement la plupart des athlètes ما جابوا aucune médaille. ما نلومهمش، لكن les conditions اللي كانوا يخدموا فيهم بالك والتحضير ما لائمش وما خلاناش نروحوا les Jeux olympiques باش نجيبوا des médailles malheureusement. وعلاش؟ حنا ماشي ما عندناش بلاد، ما عندناش مجتمع، ما عندناش des jeunes، ما عندناش des athlètes. هذا هو، je pense qu'à un certain moment le sport ولا كاع les domaines يتلاقاو في un certain moment، حتى الفن يتلاقى مع ال sport باش يمد le message تاعو. هذا يدل انه احنا ما خدمناش مع روحنا، خدمنا مع en communication directe مع المجتمع تاعنا من خلال les scénarios. فنحييه ونقولوا ان شاء الله un autre rendez-vous pour d'autres aventures، ونقولوا صحة عيدكم، وجعفر قاسم يحبكم كاع يتك. تحب سهيلة كيما تحب. عبله، واش من بالك l'épisode اللي انت عجباتك كاع في عاشور العاشر؟ الصراحة الجمهور راه يشوف فيك، قول لهم لي عجباتك. وعلى بالو، bien sûr عجبوني كامل les épisodes، يعني صراحة كامل المواضيع كانت هايلة وكانت فيها فكاهة ودراما، ولكن الحلقة واللي c'est-à-dire elle m'a marquée بزاف parce que حلقة كنت خايفة منها. راني متشخ تشخ. راني متشخ تشخ. دارت ال buzz هذه. Exactement، هي حلقة تاع حمودي le maçon، parce que vraiment c'est un personnage اللي jamais درتو في حياتي. شحال من صور بنيتي هذاك؟ يا خويا، بنيت كاع القصر، عاودت كاع البيبان، التواقي، tout، j'ai refait tout، القصر كاع عاودتو. Voilà، donc c'était difficile le personnage هذاك بزاف، الشمال، الهضره، ال dialogue، اللعب، les tics. على روحك peu زعما مع ال réaction تاعك؟ خفت خفت، ما نكذبش عليك، خفت خفت مع الاول كي voilà المخرج وشفيق بركاني le scénariste et tout، donc on m'a proposé هاد le rôle. كي اقترحوا عليا le rôle هذا وقالوا لي بلي voilà هو c'est un maçon يجي يسكن في le corps تاع عبله ولازم يهدر كذا ولازم يهدر كيما les gens. رجله. اه voilà، exactement. قلت خاه انا ما d'accord، عندي les capacités بصح خفت. صح، كنتي صامته بزاف هذاك le rôle. خفت خفت، صامته. هذاك هو le rôle. Voilà، donc الحمد لله تفاعل معاه الجمهور بطريقه. كاع فيسبوك، انستغرام، كاع متشخشخ. D'ailleurs كي يربحوا شباب بالوزداد CRB اللي voilà اللي نهنيهم، بعثوا لي واحد التصويره هكا تاع حمودي، كتبوا voilà راني متشخشخ، عباك مت بالضحك مت بالضحك، برافو. برافو. نشوفوا لقمان الوجه الجديد تاعنا. خويا صافي، حبوك الغاشي. الحمد لله، لقيت اقبال كبير من الجمهور الجزائري، سواء في الجزائر ولا في الغربه. تفاعلوا مع ال personnage تاعي، شافوا l'harmonie qui était اللي كانت ما بين les comédiens. C'est voilà، y avait vraiment une complicité ما بيني وبين عبله، بيني وبين وزير، بيني وبين عاشور، رزان، البرهان. احنا خدمنا بالقلب، احنا خدمنا بالنيه، عشنا هذوك les situations وبكينا فيهم. يعني كي كانوا يشوفوا فينا نبكوا ولا بكوا معنا، c'est vraiment احنا بكينا وتقصنا من هذوك les situations parce que كنا عايشينهم، ما كناش غير نمثلوا فيهم، كنا عشنا هذوك les situations parce que حسينا روحنا vraie famille. كيما تزوجت عبله انا كنت نبكي.